لكل البرايا على الحق يوهن هو سندد الحادي فليس يوهن أديب الخبير بالدواء ليس يوهن أديب بأسرار القلوب منبه وغاية سولي حيثما كنت قرب به أرتدي سولي وحسبي حب وكم عضل الأعياء فنحى وطبه عشا في أفراد الفضائل ربه وحسبك ما قد جاء في سورة الفتح هدانا إلى كل المصالح قلبه نجا واهتدى إذ فاز عبد يحبه ونحن بحمد الله أقل نحبه أباه بأشتات الفضائل ربه وناهيك ما في النجم من كامل المدح إلى الله يشكو عاشق غير ذالب بالإحسان لكن ليس بالمتجانب وإذ ذنب الزوار أكن بجانبي خطفنا بذاك القبر من كل جانب ونرجو به فتأ يدوم معربه بروحي فليت المصلى وقوالبي شخوي وأرجو به ليلا الأولى والمطالب على هنا بالدوم من دون سالبي فباب الورى المختار من نسل غالبي لنروى بمرآه من الزمع البره وسر سر الله في عرض طيبة هو الغائب السائل بحبة هو الغائب السائل ممد برتبة حضور رسول الله للغير غيبة تزيل ارتقاء الله يطاب مع الجزيل لو مت عبد لم يسعه لغيبة سوى ربي فيها فاض بهيبة وبل يدن في منه عاب بخيبة حبيب نجي حاضر دون عيبة وأن يغيب القلب قدس بشيء لا لا إنني مرد العبيب وربه يا لا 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 إنني مرد الحبيب وربه يا لا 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 إنني مرد الحبيب وربه يا لا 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 إنني مرد الحبيب وربه ألا إنني أرض الحبيب وربه ألا إنني أرض الحبيب وربه ألا إنني أرض الحبيب وربه ألا
ألا إنه رسل عن الحق معرفه ألا إنه رسل أنا متى أمدي ألا إنه خير أنا متى أمدي خلق حمد له الهدى فينا ومنا وقد ألا أرسم ألا أولى ساكن الألا أحب عباد الله بالمجد والعلا وقريب عليم للألا رب الورد في الدين إذ كان نسألا إنه بدر إذا الأمر أسألا أتم الورى جهل وأبهر مسألا أكبر جل ربي قد غبا ونصر مدى ثم الصلاة مع السلام على النبي المبتلى والآل ما جاء وسلم والحمد لله رب العالمين.